Le Mac du week-end. صباح الخير مرحبا بكم. هذا لو ماك دو ويكاند معكم توا حتى نص نهار كيما كل ويكاند افيك توت ليكيب دو ماك. نقول صباح الخير لسي عبد الستار عميمو. بونجور. نهارك اسعد الايام. شو احوالك؟ انا لاباس مادام يريك لابسه هكا لون مزيان. نحب اللون الاخضر. تحب الاخضر؟ مشره لون لبسته على خاطرك انا بلا ستور. شو احوالك؟ كيفاش تعدي الجمعه تكستوره؟ ما تسالنيش على حاجه بالحق عليه قاعد نبيض. خليتك حتى عندك ما نحكيلكش ليتا اللي انا فيه. ربي يعينك. قالوا لي تويك شبيك لابس اللون نتاع شو اسمه هي السي بي. والله ما في بالي ما نعرفش حتى شلون لبست معي لقيته قدامي لبسته وخرجت نجي على خاطر تعب تركح ربي يعينك ربي يعينك. وقتاش تكمل المرمى والحسن؟ وقت اللي ربي يسهل. ما تعرف ما زلت عقاب خاطر نبيض بالطرف والبياض يبيض بالطبيعه. ما زلت الدهينه وما زال برشا حاجات. ربي يعينك. من اخر الشهر زعما ربي يعينك الصورة. ربي يعينك الصورة. صباح الخير يا مين سعيد. صباح النور. الحمد لله. شنو احوالكم انتم؟ سافا لاباس. الحمد لله. في فورما. Très bien, الحمد لله. Donc de retour. مرحبا. On a pris une petite pause samedi dernier. عيد. Donc عيدنا. توا je suis de retour en pleine forme. مرحبا. اليوم ان شاء الله باش نحكيو على الكوميونيكاسيون في الكوبل. دونك نخليك بعد خوله اهميه الحوار في العلاقات العاطفيه. ابسوليومون. دونك باش نحكيو على الكوميونيكاسيون التواصل. صباح الخير صالح برك. اهلا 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 من الاعمال. اهلا شي غلبه. اهلا هكا. صباح الخير. فوالا صالح لينا. صباح الخير صباح الخير. صح احوالك سالي؟ صباح الحمد لله. ايش عامل؟ والله هاني نجري ونقطع في شعري وعامل يومي ونسيح. نقولوا احنا كنقولوا شعورك ما يتقدر. انت يا خيي هكاك نلبس بيريك ونعمل روحي نقطع في شعري. كيفاش تعديت جمعتك وانا ما نسالكش زاد انت؟ والله ما تسالنيش كيف تعرف خوله يعني. لا مش مبيض اما ديما فما حركه يعني اونتخ لاتوليي اللي يعني لوتا لاتوليي والدار الفوق حركه وفوالا. Tu prépares un défilé في بالي هكا. Normalement, donc collection جديدة j'imagine. هكا بون مش جديدة خاطر جي با يو لو طون. فما حاجات زادوا جدد فما حاجات نقصوا فما هكا ديما فما كيف يقولوها مودلاج يتحط يعني نقص حط زيد. فوالا دونك غاتس حتى انت ربي يعينكم الناس الكل. فوالا ربي يعينكم الناس الكل. هو حتى اللي في الخلاعه قاعدين غاطسين. الناس الكل غاطسه وبرشا عباد بالكونفينمون اللي صار اون ديكالاج. دونك برشا قضيات قاعدين تصير توا خاطر صاروا برشا غوتار. دونك برشا عباد حتى ما خداوش كونجيات لتوا. دونك نسلموا عليهم الناس هذوما الكل. اللي في البحر نسلموا عليه. اللي قصد ربي للبحر نسلموا عليه. وزاد اللي في الدار زاد تحيه كبيره اليوم. صحه ليهم صحه تفرشيكا بالمصباح. تكون حسود سي صالح. والله ما قلت حتى شيء. نغزل عينيك. أتايزي نهار ونسكن في البحر. في البحر نحب نقرب للناتور سواء البحر ولا جبل. صالح المليح على شنو نحكيو اليوم؟ اليوم باش نحكيو على سامحوني على الكلمة فردة صبات قلب العالم اللي هي تاع سوندريان. لا ضيعتها في الليل كي لا خليتها في الدروج نتاع قصر. انت اركايك قعدت غادي جاي شيء قوي بعدها يا عبد الستار. باليش انا حدني كريستيان لو بوتان عرفتوا كالقاع الاحمر تاع الصبابط. فما صبات قاع احمر. تنوريوه الصورة. تنشوفوا الصورة من بعد. صبات talon pour femme en général. توا فما بوغ جديد. هو نتفكر فوزية اختي وقت ما زالت مخطوبة عام 76 كان شريت صباط هكاك التالون كله احمر هكاك في تالون. لا القاع يا اخي تكسر في الفيخة هو كلمة تحية الفوزية اختي. تلحم ويا ما تلحمش عام 76. أنا نحكي لك يعني بعدي أنا بعام. اسمع الفوزية اختي فريمون إجا نكلمك الصباط هذايا تعرفناه وحسيلو توينسا الكل لابسينه الكل. سامحني حتى على الكلمه من عاش كانت تقالوا لي احشيش وريش بوم فش بوم فش. دونك مازلنا معكم حتى نص النهار فاصل ونرجع لكم في لو ماك دو ويكاند. صباح النور ومرحبا بكم من جديد معنا في لو ماك دو ويكاند. مازلنا موانسينكم حتى نص النهار كما تعرفوا لي سولد بداو اليوم وانا عندي ليكم ان بون بلان. Fatal, la beauté révélée.
دونك كيما تعرفوا كيما قلت لي سولد بداو البارح وعند فتال تنجموا تتمتعوا بين لارج سيليكسيون دارتيكل سولدي توصل حتى شي الاقل من 50% التخفيضات دونك في لي بارفان لو ماكياج لي برودوي دو سوان زيدا دونك اللي نقصتو حاجه كانك راجل ولا مراه ناقصك اي برودوي دونك تنجم تغتنم الفرصه بلي ريدكسيون هذوما كان عندكم انجاحات ومبروك للباش اللي خداو الباك زيدا البارح دونك بداو بيان سور مبروك دونك لي كادو لي نيسانس اي حاجه ناقصتكم دونك فما تخفيضات اقل من 20% 30% 40% و50% دونك التخفيضات هذوما موجودين في لي بوين دو فونت فاتال الكل وزيدا اون ليني على www.fatal على fin اس تكتبوها .tn تدخلوا في الروبريك سولد اللي تلقاوها على اليمين بالكل وكل يوم فاتال تقترح عليكم زيدا دي زيدي شوبينغ تلقاوها sur la page Facebook et sur le compte Instagram نتاع فاتال ديما نذكر فاتال تكتبوها على fin اس ويقترحوا عليكم لي كود كور بوتي اللي نجموا هكا كان عندكم حاجه ناقصتكم ولا تعطيكم افكار دونك البارح مثلا عملت دخلت sur le compte Instagram نلقى دي كوفري دو بارفان اللي فيهم كيما قلت اقل من 20% 30 40 50 دونك نجموا تعديوا لي كوموند نتاعكم ديريكتومون sur le site donc fatal.n والا تبعثوا ميساج بريفي على الكونت فيسبوك باردون على الباج فيسبوك والا الكونت انستغرام دونك فوالا هذايا كان البلان تاعنا ليكم اليوم فاتال لا بوتي ريفيلي دونك لو بون بلان اش قالك ستور ناقصتك حويجه جوستومون مادام توا الواحد لي سال معنا بالحق سورتو لي كادو تاع جماعه سورتو جماعه الباك اون جون في معناتها الباك وشيء فكره الواحد ياخذ لها حاجه زيد نسيت البنات اللي تزهز جوستومون مي بون انا الحق انا شخصيا انا ضد شاريين برشا مكياج في الزهاز على خاطر يتبدل الشيء تعرف ساعات يشري كونتيتي كبيره تعرف اللي عندي قاعد عندي في الدار في قجار من قجارات الكوافوز مكياج نتاع الوالده بطبيعه ولا صابون ما عادش مكياج لازم حاجات لازم فما حاجات لازم مش يعني حتى لا مارك نتصور ما نكست بلو لازم لا فما لا هما لي كروند ما تعرف ممكن في تونس ما شويه اما وقتها برجوا ومازالوا موجودين ما عادش ما ان سون بلو على مود كيما تويكا كيما وقتها برجوا سوار دي قالوا وقتها اسطوره لازم قضيات يعني لازم اي حاجات ما نقول لهم خفوا معناها كل حاجه منها كان مش الحاجات اللي مش تستعملها خاطر ما تو الدنيا تتبدل والالوان تتبدل والموضه تتبدل الكل اما نتخيل انا سورتو بالنسبه للبنات اللي خذاو البكالوريا وكذا هذه تكون حلوه فوالا اكزاكتومون ميرسي ستورة دونك مازلنا معاكم حتى نص نهار مازلنا باش نحكيو معاك على نفطه اليوم ماشي نفطه ما يحبوش السخانه هذا النفطه ستورة في بالك مشينا نفطه احنا ثلاثه مشينا النفطه اما في الشتاء وقتها مشينا مع بعضنا في الشتاء في الصيف انا مشيت لها في عز جويليا فيك تغزل لي هكا خاطر نتذكر كيفاش تعدى عادات ايامات يسرح له تو نحكيو من بعد كيفاش تعدى وقت اللي نحكيو على النفطه دونك فاصل نرجعوا لكم في الماك دو ويكاند مرحبا بكم في الماك دو ويكاند كما تعرفوا في الماك دو ويكاند كل نهار سبت فما الربح موجود في هيئه صيف توا دونك كما تعرفوا الفقره الجديده نتاعنا دونك مع شال وراديو اي اف ام لاكسيون هذه متواصله حتى شي 29 اوت على خاطر صيف السنه شال الداله الحرفاء الكل وتهدي لهم دونك سمعوني مليح ان ويكاند دون بونسيون كومبليت دون ان اوتيل 5 ايتوال للعائله الكل والا كانكم اصحاب نجموا تمشيو زاده مع بعضكم لو بلان دو كاربورون في باور و ان تشيك لوبريفيون للكهرباء دونك لاكسيون هذه باش تصير في لي ستاسيون شال الكل يا سورتي سود المروج والا غرومبيليا والا سيدي خليفه دونك الانديس نتاع اليوم انه بيان سور الربح باش يكون اليوم في سورتي سود المروج مش تلقاو راجح نو زميلنا غاديكا دونك سور بلاس كان تلقاو راجح والليكيب نتاع اي اف ام تقربوا لهم بشويه وتنجموا تكونوا انتم سعداء الحظ اللي باش تمشيو تعديو الويكاند هذايا كما قلت دون ان اوتيل 5 ايتوال دونك الحاجه الوحيده اللي ما فماش حتى سؤال ما فما حتى كونترانت الحاجه الوحيده سيكو يلزمكم تكونوا حاضرين باش تمشيو تعوموا وتصيفوا وقت اللي يقول لكم راجع هاي تمشي وهاي تمشي تصيف حوايج ملمومه يمشي حتى من غير حوايج الجمعه الاخرى تفكر قبل الجمعه الاخرى حاضر ماشي يعوم السيد هو ولا العائله هو والمدام ولا ولاد لابس المايو دونك مشيو ديريكتومون عديو الويكاند دونك فوالا بعد شويه نذكركم بالجو اليوم باش يصير في السورتي سود المروج في هيئه صيف توا مازلنا معكم حتى كشي نص نهار
وتوا نعطيو الكلمه لامين. مرحبا حاضر امين. اي بيان سور. الو دونك امين، دونك اليوم باش نحكيو على اهميه الحوار في العلاقات العاطفيه. لو ماك دو ويكاند في نجاح العلاقات العاطفيه. اي دونك اليوم باش نحكيو على اهميه الحوار والتواصل في نجاح العلاقات العاطفيه، لي ريلاسيون دو كوبل. دونك باش نبداو اول حاجه باش نبدا بحاجات كيل فو روتونير. فما حاجات يلزم كل بيرسون كي يكون دون اون ريلاسيون دو كوبل في علاقه عاطفيه لازم يفهمهم. من الحاجات هذم اول حاجه اللي جوستومون لازم يكون فما تواصل مستمر وحوار مستمر، خاطر راهو الناس ايفولو، الناس يتطوروا، الشخصيات تتطور، التركيبات النفسيه تتطور. هذا الميساج موجه للي كوبل اللي يبداو عندهم اعوام عايشين مع بعضهم، اللي يجيبوا صغار يدخلوا في معترك الحياه ويفقدوا كالريفلكس اللي هما يعملوا كيما يقولوا تشيك ان، معناتها يفيريفيو بعضهم دو طون ا اوتر، يقعدوا مع بعضهم يحكيوا وين وصلت، شنو احوالك من الداخل، فما اسكو تو فا بيان بور توا، معناتها دو طون ا اوتر جوستومون il faut faire un point. لازم نعملوا سكون ابيل لا ميز اجور، نعملوا الابديت للعلاقه، تشوف النفسيه نتاع الشخص الاخر، عقليته وين وصلت، شنو يحس في العلاقه، كومون il vit la relation ولا elle vit la relation d'une manière générale. هذه النقطه الاولى. النقطه الاولى دونك نعاود نذكر اللي راهو جوستومون لازم يكون فما حوار وتواصل مستمر في الوقت، راهو خاطر الناس تتطور ايفولي. النقطه الثانيه لازم ننتبهوا كل راهو اللي السيرفو نتاع الرجل مختلف على السيرفو نتاع المراه. هذا ميساج موجه للنساء سورتو للرجال. فسر لنا النقطه هذه كيفاش مختلف. النقطه هذه دونك الراجل عقليته عقليه صياد، راجل ايزو هانتر. بار اكزومبل الراجل يحب اللي كي المراه تحكي معه دو مانيير جينيرال ولا الطرف الاخر يحكي معاه دو مانيير جينيرال، يتوجه له بطريقه تحفيزيه، تشالنج. راجل يحب التشالنج، يحب التحفيزات. مثلا تجي راجل تقول له يا ميسالش وتوا نورمالمون سا دوا الي كل هكا تحكي معه بالطريقه هذيك، لا سا الرجل نيم با سو ديسكور. الراجل يحب ديما تقول له اي ورينا كيفاش باش تخلط، اي ورينا كيفاش باش تعمل، فهمت؟ يحب التحفيز والتشالنج. الدنيا يعني لعبه مش حكايه لعب، على قد ما هو لازم كل شخص في الريلاسيون يحاول يتحاور مع الاخر ويتواصل معه بالطريقه اللي الاخر يتقبل بها خير، مش بالطريقه اللي يحب هو يتحكي معاه. بعد سواء كان المراه ولا الراجل، كان المراه باغ اكزومبل ماهيش سونسي تحكي مع الراجل مع راجلها بالطريقه اللي تحب راجلها يحكي بها معاه، يحكي بها معاها. فوالا دونك فوالا سي دون سو سونس لا. دونك المراه باغ كونتر لا بيزوان توجور داتر راسوري، مستحقه انها تحس بالامان، تحس بالتشجيع. دونك المراه لا بيزوان باش يتقال لها تانكيت تو فا الي بيان، ما تقلقش، كل شيء باش فوالا ما تخافش، فازي هاني معاك. المراه لا بيزوان دو سا، الراجل لا بيزوان باش يتقال له فازي فوالا. دونك هذه النقطه واضحه. اون بليس حتى في العمليه هذه فما حاجه عند الراجل اللي مش موجوده عند المراه، اللي الراجل كي يكون متقلق ولا عنده كيما نقولوا تحديات في الحياه يتقوقعوا، يدخل دون سون. هذا فما في الكتاب لي فام فيان دو لي زون فيان دو مارس، لي فام فيان دو فينوس. فهذا مذكوره العمليه ياسر واكد عليها الكريم، يعني يدخل في بابوشته، يسكر على روحه، عنده يدخل في بابوشته. راهو هذا ميساج موجه للنساء. راهو الراجل كي يكون يجي دي بيريود يكون ساكت شويه، متقوقع شويه، عنده مشكله ولا يخمم في حاجه، يخمم في حكايه، خاطر الراجل عنده حس بالمسؤوليه سي اني، يجب يكون كبير شويه بزاد، وهذيك طريقته باش هو يواجه المسؤوليات انه هو يتقوقع شويه. دونك ما تبداوش تكنكنوا عليه. ايش بيك ولا فما انت وليت انا تو افيك ما فهم ولا عندنا كود تقول لي متقوقع، نقول لها تقول لي ولي يجي يحكي معايا، بعد كي تخرج يجي يحكي معايا. دونك ولا عندنا سكوت ولا اون ا بيزوان دو سا. المراه العكس جوستومون، على هذاك لازم نفهموا اللي التركيبه نتاع المراه حاجه وتاع الرجل حاجه. المراه كي تكون متقلقه تحب تحكي، تحب تفرغ، تحب حتى كي تقول لك ما عينيش خليني فوالا وساعات الا جوست بيزوان دتر ايكوتي، مش باش لا باش تنصحها لا باش توجهها. ديجا تفرغ الدجاج معنا ابسوليومون. هذا لو بوان الثاني. لو بوان الثاني اللي لازم نفهموا اللي راهو المخ والتركيبه نتاع الراجل حاجه، والمخ والتركيبه نتاع المراه حاجه، ويلزم الطرف كل واحد يعرف كيفاش يحكي مع الاخر بالديسكور اللي يساعد الاخر، مش هو اللي يساعده هو، كيف هو يحب يتحكي معاه. هذا لو بوان الثاني. لو بوان الثاني اللي هو لازم نفهموا اللي راهو الانسان بصفه عامه
الطريقه اللي هو يتعامل بها مع الاخر، يتعامل مع الاخر من منطلق نفسيته دواخله. كان يكون هو في بيريود اللي هو بينه وبين روحه متازم متقلق، يجب يكون دون اون فاز دوتو كريتيك، يلوم في روحه على الحكايه. دونك افهموا راهو في الفاز هذيك راهو اللي لو ديسكور انتيريور va se refléter sur le discours extérieur. ساعات كي الرجل ولا المراه يرى الشريك نتاعو البارتنير في حاله يحكي بطريقه حاده شويه بحده مختلف شويه، ما يلزمناش نجيو ديريكتومون اون اكوز نتهموش بيك هكا. امشي ساعه احكي معاه، افهم اللي راهو الشخص الاخر شريكك عنده حاجه كي با با من الداخل وقول له شبيك. Vraiment, c'est ça le point. En général, il faut apprendre اللي احنا ما نجيوش directement on accuse l'autre. رانا مانيش في براد فير. العلاقات les relations de couple d'une manière générale ما همش معناتها علاقات مانيش في براد فير. On est une équipe. لازم نفهموها هذه. راهو on est une équipe, il faut qu'on apprenne à être à l'écoute de l'autre. لازم نفهموا الآخر بطريقة أو بأخرى. دونك لازم نتعلموا نكونوا مع بعضنا على الزمان، مش نكونوا احنا والزمان على الطرف الاخر. دونك هذوما سو سون لي شوز كيل فو روتونير. اوكي دونك توا حكينا على لي شوز كيل فو روتونير، فما هذوما الحاجات اللي لازم نفهموهم. دونك نحوصلوا فيت في اللي لازم نفهموا اللي راهو الحوار لازم يكون متواصل في الزمان. راهو لي جون ايفوليو، النفسيات ايفوليو، الشخصيات ايفوليو. الحاجه الاولى. الحاجه الثانيه لازم نفهموا اللي تركيبه الرجل مختلفه عن تركيبه المراه. لازم كل واحد يخاطب الطرف الاخر بالطريقه اللي الطرف الاخر يحب يتحكي بها معاه. وذات النقطه الثانيه. النقطه الثانيه اللي راهو اون جينيرال كل انسان يحكي يخاطب ويعيش مع الاخر من منطلق دواخله ونفسيته، من منطلق خطابه الداخلي، سون ديسكور انتيريور. دونك كان الانسان يمر بفتره خايبه يكون هو صعيب مع روحه، سا فا سو ريفليتي في طريقه تحديثه مع الاخر. لازم نكونوا متفاهمين ونمشيو نحكيو مع شريكنا اش فما. كي تحس اللي فما تغير احكي لي، مش مثلا ندوروا عليه ولا لاكوس بيك ولا هكا وندوروا نقساو احنا عليه. خاطر اونكور اون فوا راهو سي ان كوبل، سي اون ايكيب. On est dans une équipe. ما لازمناش نكونوا احنا والزمان على الطرف الاخر، احنا مع بعضنا على الزمان. هذه لازم نحطوها في مخاخنا به. دونك هذوما لي شوز ا روتونير. مانتونون كي نكونوا احنا في حاله حوار ولا نقاش ولا تصادم في الافكار في الاراء، كيفاش لازمنا نتحاوروا، كيفاش شنو الاسلوب. يعني تقول كي يبداو في الكوبل يبداو ديفيرون ما يشوفوش لبعضهم، يتناقشوا في نقطه، فما نقطه ماهوش متفقين فيها باش فما تصادم، فما نقاش، فما حوار باش يتم. كيفاه يكون الحوار؟ فما اساليب باش الحوار يكون مرن جوستومون. شنو هما الاساليب هذوما؟ دونك الاساليب هذوما انه اول حاجه لو بروميير بوين انه لازم كي نحكيو مع الطرف الاخر نقولوا جو، نحكيو معناتها اللي لازم كي انسان يحب يتوجه للاخر ما يجيش يحكي بان ديسكور اكوزاتوار، معناتها مش يقول له انت بيك وانت عملت لي وانت هكذا، لا بالعكس يقول راني انا نرى هكا، انا نحس هكا، انا نعيش هكا، انا تقلقت من الحكايه هذه، نحكيو انا. هذا الانسان اللي يحكي كيفاش الديسكور نتاعو يكون. الانسان باغ كونتر اللي هو باش يسمع لازم يسمع باش يفهم، خاطر اوني اون ايكيب. انكور اون فوا نعاودها، اوني اون ايكيب. لازم نسمعوا باش نفهموا الطرف الاخر. اي جينيرالمون يقول لك الراجل ما يحبش يسمع برشا، ما ينجمش يركز ياسر. كي تكون يعني المراه تخرنا عليه لاكوز جوستومون، انا بديت من البوان هذاك خوله. دونك يلزم المراه كي تجي تحكي هذا ميساج موجه سورتو للنساء، خاطر سي فري كو سي فريمون لو كا. خاطر المراه تحب تحكي برشا والراجل ما ينجمش يسمع ياسر، دونك كيفاش نعملوا؟ ابسولوم. دونك المراه لازم كي تحكي اول حاجه ال دوا ايفيتي لو ديسكور داكوزاسيون. لازم تتجنب ان هي تقول له شبيك ما عملتيش بيك ما كذا شبيك، تقول بلوتو انا نحب، انا ماذا بي، انا نحس اللي هكا، انا هكا، انا مش انت. خاطر كي تقول انت الراجل باش يحس روحه في موقع دفاع، باش يحاول جوست يدافع على روحه، مش باش يسمعك، مش باش يفهمك. الوغ كو لو بوت دان ديسكور الحوار والتواصل انه يحط روحه في بلاصتك، نفهموا بعضنا. ابسوليومون سي دو كومبروندر لوتر، سي سا لو بوت. دونك تقول له انت هو باش يحاول يقول لك ليه مش انا. سي سا لو بتي بوين. دونك لازم نركزوا عليه. حاجه اخرى زي ماذا بينا باش نجموا نفهموا رواحنا في الحوار، نجموا كي نحسوا اللي احنا ما فهمناش الطرف الاخر اون بو ريفورمولي سا فراز. كان انت تحس اللي انت هكا ولا تو فو كيما نقولوا ابيزي لا تونسيون، تقول له دونك انت حبيت تقول هك وهك وهك، اسكو جي بيان كومبري. دونك ديجا انت توري الفورمولاسيون تاع اللي قالوا يعني ابسوليومون انت توري للطرف الاخر اللي انت قاعد تحاول تعمل في مجهود باش تفهمه. اي سوسي ابيز تو سويت كان فما تونسيون، سا ابيز تو حتى مش كان في الكوبل، حتى في العلاقات المهنيه مثلا. المهنيه في كل شيء. تو افي. Pour finir, une relation de couple, c'est un travail. Il faut assumer sa relation de couple. On se marie ou on rentre dans des relations
pour le meilleur et pour le pire ما ندخلوش جوست باش ناخذوا الباهي فيها العلاقه وننساو الخايب بصفه عامه ندخلوا في علاقات باش معناتها نخدموا عليهم فهمت دونك il faut tenir compte de ça. فوالا واضح امين سعيد دونك شقاولك اسطوره الكلام واضح وبالحق معناها عجبني انه في المقدمه استعمل مثل نقولوا احنا اذا كان نريد اثنين معناها مش اثنين متعاشرين نعرفوا الدرك على واحد لكن الدرك مش على طول على واحد معناها الدرك في مومونتانيمون مره على واحد خاطر فهمني خاطر نجم يكون انا مرتاح والطرف هو اللي متقلق ولذا نحاول نطيح من روحي ونفهم والعكس بالعكس صحيح اما كي يبدا واحد برك ديما يتحمل يظهر لي مش معقول ابسوليومون فوالا صالح انا يظهر لي دون اون في دو كوبل يلزم يتحضروا من قبل العرس ومن قبل اللي هما ديجا قاعدين يتعرفوا على بعضهم ولا اللي هو ويمشيوا يوصلوا في الاخر اللي فما كومونيكاسيون فما ترانسبارونس فما هذا كل يلزموا ديجا باش علاش باش هو بعد العرس سيغتانمون فما حاجه باش تتبدل في الدنيا يعني في اون في دو كوبل دونك هاكا او موان سا بيز شويه يعني ينقصوا لي ديغا التحضير هذاك البريباراسيون كما يحضروا عرسهم فهمت كما يحضروا عرسهم يحضروا الكومونيكاسيون تاعهم يحضروا لابري مارياج كومون سا دوا اتر دونك امين هوني نقطه مهمه دونك الحوار لازم يكون من قبل العرس مش وقت اللي سيد انا حكيت ديجا جوستومون انا حكيت ديجا لو كوبل اي ديجا في حكيت على علاقه ديجا تبنات اما راهو جوستومون معناتها ما نجموا نحكيو احنا على كوبل الا ما يكون جوستومون من الاول فماك الحوار فهموا بعضهم حطوا كما نقولوا لي غران بوين دونتونت كل واحد كي يحكي يعبر يوري هو شنو حاجته معناتها كيفاش يعيشها العلاقه معناتها لازم يفهموا بعضهم سور لي غران بوين وراه فتره التعارف من الاول سي بيان فما معناتها حاجه مهمه ياسر اللي راهو في اول العلاقه فما ليفيرفيسونس نتاع المشاعر دونك نبداو في اون بلين معناتها ايموسيون الكل والفتره هذيك عباره على ديكالمون كل لي زورمون اللي يخرجوا في البدن عباره على ديكالمون وفي الفتره هذيك كل طرف يكون يجي يتقبل كل شيء دونك وقتها هو الوقت الامثل باش نحكيو على رواحنا وباش نعبروا باش نفهموا بعضنا كما نقولوا باش نجموا نتفاهموا بعض. قداش فتره التعارف حسب التقريب هو اون جينيرال تكون العلاقه ناجحه؟ هو سا ديبون خوله من الماتوريتي انت والعمر انت والفاز حسب التقريب كي يكونوا في دون لي فانتين راهو ما نجموش نحكيو على قبل من عام خاطر كيفاش تعرف انت الشخص الاخر راهو مش بالوقت تعرفوا بالمواقف نتاعو دونك ابسوليومون معناتها المواقف هما اللي يخليوك تعرف الشخص الاخر مش الفتره دونك تنجم تكون في 3 شهور نص عام يصيروا ياسر مواقف تفهم منهم الشخص الاخر كما تنجم تقعد مع الشخص عامين وما يصيروش مواقف تتقابلوا في دي مومون بيان بريسي في صحفه العسل مشيكين كل باش تعملوا جو وتروحوا ما همش مواقف هذوك المواقف هما اللي يخليوك تعرف الشريك نتاعك الطرف الاخر اسكو سي لا بون بيرسون او با دونك حطوهم في مواقف يا جماعه ابسوليومون حاولوا يعيشوا مواقف خلقوا مواقف خلقوا مواقف ليس parfois il faut provoquer les choses s'il le faut فوالا ميرسي بوكو امين دونك نذكر امين سعيد انت دكتور في علوم التربيه متخصص في علوم النفس مازلنا معكم حتى شي نص نهار بعد شويه مع السوره نحكيو على نفطه ان شاء الله بعد شويه مع صالح نحكيو على صباط الاحمر صباط الاحمر علاش لو بوتون القاع نتاعو احمر وبيان سور مع الشيف دالي بعد شويه يجي يعطينا دبارة اليوم مرحبا بكم فاصل نرجع لكم في الماك دو ويكاند مرحبا بكم انتم اللي تسمعوا فينا مازلنا معكم حتى شي نص نهار باش نحكيو في برشا مواضيع اخرين دونك باش نحكيو على نفطه بعد شويه مع كنتي اسطوره باش نحكيو مع القاع نتاع لوبوتا مع كنتي صالح اما قبل نحب بيان سور نبارك اللي باشولي الكل ونقول لهم كانكم في فتره بيان سور انتم في فتره التوجيه الجامعي مستحقين لنا نصائح باش تختاروا خدمه المستقبل كما يلزم شاركوا معنا في يوم التوجيه نهار 11 اوت دونك السنه 2020 ابتداء من 9:30 في اليونيفرسيتي سنترال وتمتعوا بنصائح خبراء ومهنيين باش يعاونوكم باش تختاروا مجال الدراسه والكورسوس اللي تتبعوه وانتم مرتاحين دونك حصريا والاول مره في تونس اختبار توجيه دولي باش يكون على ذمتكم يساعد على تحليل قدراتكم ويعاونكم باش تعرفوا المجالات اللي تتمشى معكم دونك كونوا في الموعد نهار 11 اوت ابتداء من 9:30 في اليونيفرسيتي سنترال دونك 66 شارع محمد الخامس تونس وابتداء من نهار 2 كان ما نجمتوش تكونوا حاضرين معنا قيدوا رواحكم على لو لين تاع اللايف ستريمينغ وعيشوا معنا اون ديريكت تفاصيل اليوم التوجيهي في اليونيفرسيتي سنترال وحظ سعيد للناس الكل وتوا صالح نعطيك الكلمه يس باش نحكيو على لوبوتان
فاشن كود. دونك البوتان سبات اختك فوزيه فوالا دونك ذكروا اللي تخلي ما سمعونيش بالك ساره تسمع فيك دونك اخته نسلموا عليها سلامة فوزيه اوديتريس فيديل ابارامون دونك سلموا عليها برشا وقاعده وتسمع فينا على خاطر قاعده لقات قطيصه ولدت في الجنينه نتاعها جابت 3 صغيرات ومشات على روحها بوتيتر ماتت مسكينه حاولت تمنحهم فما زوز ماتوا ديجا لكن فما واحد قاعده تحمل البارح وهي لافت وتسمع في النصائح ولا خاطر احنا عطينا لي كونساي المره الاخرى قلنا في حاجه دافيه وساعه تحطه في حضنها فوالا دونك قلنا كيفاش شنو الوصفه اللي تحطها باش توكلهم خاطر حاجه سبيسيال ونك تمسح لهم زاده كرشهم وبرشا عباد ما يعملوهاش يعطيها الصحه ان تولي كا دونك فوالا ربي يعينها ان شاء الله فوالا صالح الوغ لو بوتان الوغ لو بوتان شو باش نحكي لكم على صباط الصباط الاحمر فوالا دونك ان فيت انا نقول فما دي ديستان في الدنيا ذي ما نعرفش الصوره بازرك تعرفها الحكايه ذي فما اللي شكون الاسيستونت نتاعو ولا الاسيستونت تاعو يطلعوا ولا يطلع معاه وفما اللي الاسيستونت تاعو ما نعرفش درا كيفاش تصير الفازه يجي يحل قدامه نهار اخر فوالا دونك فما شكون يطلعك في السماء فما شكون يهبطك في الوطن يولي كونكورون تاعك ديريكت يعني يسرق منك الصنعه فوالا يولي الكونكورون تاعك اكزاكتومون او كونكورون بالخايب مش حتى بالباهي كيبدا بالباهي صح عليه حاسيلو دونك سي لوبوتان كريستيان لوبوتان سي ان كرياتور دو شوسور فرونسي à la base لكن تولد عام 1664 لكن عام كعمل عمره 53 سنه اخته واحده من اخواته جات قالت له راك انت ماكش خونا قالت له راك انت بوك اصله مصري باهي كيفاش عرفوا الحكايه هذيا اون فيت امه كانت عندها علاقه برجل اخر مصري دونك وقتها متزوجه براجلها بولادها الاخرين جابت عمك كريستيان وفوالا لكن كريستيان لوبوتان فينالمون الي دوريجين مصري كوبت فوالا قبطي مصري فوالا دونك ملاينا معناها اي سي سا دونك سر لوبوتان شنو هو السمال روج علاش اون فيت هو مره قاعد في الاتولي نتاعو هو صبابتي بالطبيعه هو صبابتي ولا كان صبابتي ولا لا هو سي ان ابينيست بو سي سا فوالا دونك بو مش المصري راهو لا بوها اللي في الاوراق على الاوراق فوالا الصوره للناس بتاتخ اللي ما يعرفوش السمال هكا السمال الحمراء فوالا هذاك هو دونك هو ابخي بيان سور فما برشا ايميتاسيون دونك هذا نمشي نجيوها خاطر تسمع الصوت الصوم الحقاني تفهم اللي فما ايميتاسيون بيان سور دونك قعد في الاتولي هو والاسيستونت نتاعو جبدت تعمل في المانيكور صباح في ضيف راتب فوالا يا اخي عجبوا الاحمر اللون الاحمر قالت يا اون فا ليسيي دون لا سيمين فوالا اوتوماتيكمون اي سا مارشي اول كليونت عنده كارولين دو موناكو سعود مش تعرف تزنق كارولين دو موناكو يعني برانسيس اون برانسيس اي سا سي بارتي من الحكايه هذيك سمعت فوزيه تلبس الصباط كيما ما معناها اون ني با برانس بور ريان فوالا فهمتني دونك دو كو ça a pris énormément de succès. علاش خاطر حاجه ديفيرونت على العاده على خاطر في اليبوك اللي طلعت فيها الموضه هذيا سيتي لي زاني 80 سيتي ليبوك où il y avait le disco في باريس في فرنسا لي زاني بالاس اكسترا دونك يعني شو راهو في المود il suffit d'un détail واللي سامك غنيك يعني دونك il suffit du sort du lot من حاجه tu deviens ce qui est devenu Christian Louboutin اليوم دونك صبابته ماكم تعرفوهم معروفين بالعلو وما همش كونفورتابل والغلي وما همش كونفورتابل جو دي بيان ما همش كونفورتابل صبابت لوبوتان نسيت تلبسهم على خاطرهم باش كي تحط ساق على الساق يبدا تالون ظاهر ايغوي والسكاربان سي لوبوتان القاع الاحمر سيرتو يا عبد الستار ركز لي على القاع الاحمر دونك
اغلى صبات يعني توا وصل ان دولار $6,000 واو $6,000 لا بير يعني توا وصلت هي 6,999 اي 7 مثالش نحيو بالدولار فوالا دونك نقعدوا اكثر من لي ساك اللي حكيت لنا عليهم دونك ولا بشويه في les années 2000 il a créé quand même une ligne pour hommes donc kiff les mocassins les slippers à la base voilà c'est une paire قديمه qui existe depuis le Moyen Âge mais voilà يلبسوها surtout les princes ou les rois في ديارهم les baskets les baskets وبعد كده دخلوا les baskets cloutées donc il est parti dans un délire avant-garde ou rock etc. il suit la mode les tendances voilà باش تعرفوا bébé femme oui bien sûr et c'est logique يكونوا عاليين ياسر سبابط باش الكومبرور نتاع المراه تظهر لا الصباط باش الاحمر يظهر الصباط العار يظهر يعطيك الصحه اما اللي نعرفهم يلبسوا لو بوتان في تونس Après, bien sûr, femme à l'imitation qui m'a dit. طيب باش تحكيو على l'imitation la couleur مش كيف يعني لازم يكون rouge vif, rouge sang. rouge vif انا مش هذه المشكله هو نجموا on réussit à copier الكولور مش هذه المشكله المشكله فما لا سميل فما الفصاله القالب سورتو القالب هذاك اللي بالفايده دوكو فما برشا في تونس ايميتاسيون تقول لك انا لابسه لو بوتان دونك يا اختي راهو كانك شريته من بلدان معينه راهو هو سي با دو فري يلزمك تشريه من لو بيي مير فرنسا غيالمون تلقاه في امريكا تلقاه دون دوت بيي مي يفو الي لاشتي دو لا بوتيك لو بوتان فوالا واضح اش قال لك اسطوره حاجه حلوه اما بون بالحق ني با كونفورتابل دو تو نو ان تيل تالون ما ينجمش يكون كونفورتابل هو دايوغ انا قدام من في سهريات ولا حاجه تلقاها مسكينه لابسه لو بوتان تدخل هكا ريش نعامه تدخل اما قبل سهريه تلقاها حافيه وكساقين مدبسه وحالتها حليله وين توا فهمت اللي مش كارولين دو موناكو هي الاولانيه اللي لبسته مي بلوتو لا ساندريان على خاطر مادام ضيعت الفرده في الصينيه مش خاطر تزري مفجوع على خاطر ساقيت نفخه حيشتها قعدت فك في شلاكه تعمل بها لقى تفسير اسطوره لقى تفسير ميرسي اسطوره ميرسي صالح بركه انا شي اون ادميراسيون خاطر قعدت كونسونطري للاخر لغزر لا هكا غزرت على اما الريحه قتلتني يا خاوله قلت صالح ما عمل حتى الريحه قتلتني يا خاوله والله بروفيسيونيل بارك الله والله كل مره تقتلوا فينا ما صباح الخير شيف النور صباح شحويلك ليه هو جي وقعد بحده صالح وبدا يحط ويزين وصالح المره الاولى حتى من جنيها جهه الاخرى